انا بس بدي لك اني شفت كل شيء بعيوني. حقتكم على البيت تبع الجبل. بأي صفة جاي تحكي معي؟ زيح. طلع اللي بقلبه ونفذ اللي براسه. إذا بتفتحي تمك بحرف ما بتقعدي بتشوفي وشي. حضرتك متجوزة؟ وشك ما له غريب علي أبدا. كيف رح تخلص الليلة مع رجاء؟ قولي لي هلا إنك أنت بعدك بتحبيني وبحياتك ما رح تحبي واحد تاني غير جوزك. قصة حب يوميا بعد الأخبار على MTV.